تمرين. الهدف من هذا التمرين هو تحديد الكتابة العقدية لمركب دوران وتحاكي. إذن نعتبر أن R rond H لM تساوي M'. الهدف هو تحديد Z M'. نعتبر بأن سرعة M هي M1. هذا يكافئ بأن Z M1 تساوي K في ZM زائد 1 ناقص K في Z أوميغا. ونعتبر كذلك بأن سرعة M1 هي M'. إذن سرعة M1 هي M'. هذا يكافئ. لماذا سرعة M1 هي M'؟ لأن قلنا بأن H لM هي M1. R لH لM هي R لM1. وقلنا بأن R rond H لM هي M'. إذن M' هي R rond H لM هي R لM1. حسب النتيجة ZM' قلنا تساوي ZM ناقص Z أوميغا لإكسبوننسيال إي تيتا زائد Z أوميغا. مكان M لدينا M1. إذن مكان M لدينا M1. إذن Z M' تساوي، إذن ننشر، هو لإكسبوننسيال إي تيتا l'exponentielle إي تيتا في Z M1. l'exponentielle إي تيتا في Z M1 زائد ننشر ثم نعمل ب Z أوميغا. إذن هو 1 نعمل ب Z أوميغا 1 ناقص l'exponentielle إي تيتا 1 ناقص l'exponentielle إي تيتا في Z أوميغا. إذن الآن سنعوض النتيجة بقيمتها. إذن Z M' تساوي l'exponentielle إي تيتا عامل ZM ZM1 هو K عامل ل ZM K في ZM زائد 1 ناقص K في Z أوميغا زائد 1 ناقص l'exponentielle إي تيتا في Z أوميغا. الآن ننشر ثم نبسط. إذن Z M' تساوي K في l'exponentielle إي تيتا K l'exponentielle إي تيتا في Z M زائد، إذا لدينا دائما Z أوميغا هو عامل مشترك. إذا نعمل بالZ أوميغا. لدينا Z أوميغا في 1 في l'exponentielle إي تيتا ناقص l'exponentielle إي تيتا في Z أوميغا يختزل. إذا يبقى لدينا 1 في Z أوميغا 1 في Z أوميغا ناقص K في Z أوميغا في l'exponentielle إي تيتا. إذا ناقص K في l'exponentielle إي تيتا ناقص K في l'exponentielle إي تيتا. إذا النتيجة النهائية هو أن R أوميغا تيتا rond H
لأوميغا ك لإم تساوي إم بريم، هذا يكافئ بأن زد إم بريم تساوي ك لإكسبوننسيال إي تيتا في زد إم زائد واحد ناقص ك لإكسبوننسيال إي تيتا في زد أوميغا. ملخص النتائج بالنسبة للإزاحة لدينا زد ام بريم هي زد ام زائد زد يو. زد ام بريم كذلك بالنسبة للتحاكي، ثم زد ام بريم بالنسبة للدوران، ثم بالنسبة لمركب دوران وتحاكي. لدينا أشياء مشتركة بين هذه النتائج. إذن سنلاحظ بأن في الجزء الثاني لدينا زد إي، زد يو هو ثابت، زد يو هو عدد ثابت. كذلك بالنسبة للجزء الثاني في التحاكي واحد ناقص ك عامل للزد أوميغا كذلك ثابت. بالنسبة للدوران واحد ناقص لإكسبوننسيال إي تيتا في زد أوميغا كذلك عنصر ثابت غير متغير، لأن التيتا ثابتة وأوميغا ثابتة. نفس الشيء بالنسبة للمركب دوران وتحاكي. R غون H إذا عدنا الحساب فR غون H هي تساوي H غون R. إذا قلنا بأن واحد ناقص ك لإكسبوننسيال إي تيتا في زد أوميغا كذلك ثابت. جيد. لدينا جميع التحويلات فيهم زد أوميغا، زد أوميغا، زد ام، زد ام هو الوحيد المتغير، زد ام هو الوحيد المتغير. لكن زد ام هو معامل لعدد. بالنسبة للإزاحة المعامل هو واحد، بالنسبة للإزاحة المعامل هو واحد. بالنسبة للتحاكي المعامل هو ك دائما ثابت. بالنسبة للدوران المعامل هو الإكسبوننسيال إي تيتا دائما ثابت. بالنسبة لمركب دوران وتحاكي المعامل هو ك الإكسبوننسيال إي تيتا، مما يستدعي التمرين الموالي. إذن لدينا قلنا في الملخص لدينا تحويلات، 4 تحويلات. في الأربع تحويلات لديها أشياء مشتركة. إذن قلنا يستدعي التمرين التالي. نعتبر التحويل في بحيث في لام تساوي ام بريم، زد ام بريم هي أ في زد ام زائد بي. هو ثابت. إذا لاحظ بأن في الدوران في الإزاحة هي واحد، في التحاكي هي ك تنتمي بالطبع إلى R. في الدوران ك هي لإكسبوننسيال إي تيتا، لإكسبوننسيال إي تيتا معيارها هو واحد، إذا معيارها هو واحد. في مركب دوران هي ك لإكسبوننسيال إي تيتا. نفس الشيء بالنسبة لبي في التحويلات هو الجزء المؤطر باللون الأخضر. إذا في التمرين المطلوب هو حدد في حسب قيم أ. إذا لدينا قيم أ هي باللون الأحمر، وقيم ب مؤطرة باللون الأخضر. إذا أولا الحالة الأولى سنعتبر أ تساوي واحد. إذا أ تساوي
واحد. بما أن إذن أ تساوي، إذن الحالة الأولى أ تساوي واحد، إذن سنعتبر بأن ب، إذن ب نعتبر ب تساوي هي زد U، إذن ب هي زد U. إذن يصبح لدينا في M تساوي M بريم، يكافئ بأن قلنا هو زد M بريم تساوي A في زد M زائد B. إذا نعوض كل شيء بقيمته. إذا زد M بريم تساوي واحد في زد M هو زد M زائد B. إذا B قلنا هي زد U، وبذلك في، إذا في هو الدوران أو هو الإزاحة التي متجهتها U صورة B. هي صورة B. ثانيا الحالة الثانية A تخالف واحد تساوي K. A تساوي يعني تنتمي إلى R وتخالف واحد. إذن نعتبر بأن A هي K. إذن الآن نحن في ثانيا، إذن نعتبر A هي K و واحد ناقص K في زد أوميغا هي B. إذن B هي واحد ناقص K في زد أوميغا. إذن A دائما هي K و زد أوميغا هي B على واحد ناقص K. إذن B هي B على واحد ناقص K. واحد ناقص K يعني واحد ناقص A هي زد أوميغا. الآن لدينا أن في M تساوي M بريم دائما يكافئ بأن زد M بريم تساوي A في زد M زائد B. نعوض زد M بريم تساوي A قلنا هي K في زد M زائد B. B هي واحد ناقص K في زد أوميغا. إذن في هو تحاكي H الذي مركزه أوميغا. إذن قلنا أوميغا. إذن أوميغا هي صورة زد أوميغا. إذن هي صورة B على واحد ناقص A ونسبته هي K وK هي A. ثالثا A تنتمي إلى السنجمة
ولا تنتمي إلى R وتخالف 1. نعتبر A تساوي l'exponentielle I θ. إذن معيار A يساوي 1. إذن معيار A يساوي 1. معيار A يساوي 1. و B هي 1 ناقص l'exponentielle I θ، يعني ناقص A. 1 ناقص A في زد أوميغا، في زد أوميغا. إذن θ هي argument de A بترديد 2 بي، والزد أوميغا هي بي على 1 ناقص A. إذن بنفس طريقة ثانيا وأولا لدينا في لأم تساوي M بريم يكافئ دائما أن الزد M بريم هو A في زد M زائد B. إذا نعوض زد M بريم بقيمتها هي l'exponentielle I θ. إذا l'exponentielle I θ A في زد M زائد B قلنا هي 1 ناقص l'exponentielle I θ في زد أوميغا. إذن في هو الدوران الذي مركزه أوميغا. أوميغا هي صورة ب على 1 ناقص أ، وزاويته قلنا زاويته هي الثيتا، والثيتا هي أرغيمون دو أ، وزاويته أرغيمون دو أ. رابعا أن أ تنتمي إلى سي نجمة ناقص R ومعيارها يخالف 1. إذا نعتبر، إذا قلنا لدينا ك هي أو A هي ك l'exponentielle I θ. A هي ك في l'exponentielle I θ مع ك موجبة، يعني أن ك l'exponentielle I θ هو الترميز الأسي للعدد A. ونعتبر B هي المؤثرة باللون الأخضر، هي 1 ناقص ك l'exponentielle I θ في زد أوميغا. إذن θ هي argument de A بترديد 2 بي. معيار A هو ك، و
زد أوميغا، زد أوميغا هي بي على واحد ناقص كا في الإكسبونونسيال إي تيتا. كا الإكسبونونسيال إي تيتا هي أ، إذن واحد ناقص أ. إذن دائما في لأم تساوي أم بريم، هذا يكافئ بأن زد أم بريم تساوي أ في زد أم زائد بي، تكافئ بأن زد أم بريم أ هي ك في الإكسبونونسيال إي تيتا زائد بي هي واحد ناقص ك في الإكسبونونسيال إي تيتا في زد أوميغا. وهذه الكتابة هي الكتابة العقدية لمركب دوران وتحاكي. إذن في هو في تساوي R أوميغا تيتا رون H أوميغا ك، بحيث أوميغا هي صورة زد أوميغا، يعني بي على واحد ناقص أ هي أوميغا، و تيتا هي أرغيمون دو أ بسرديد جوج بي، وك هي معيار أ. الحالة الرابعة أن في هو مركب دوران وتحاكي،